صباح الخير أو مساء الخير عليكم، أخباركم إيه؟ وحشتوني جدًا، جدًا، جدًا بعد غياب فترة. ورجعنا بlook جديد وألوان جديدة. الأول خلوني أعرّف نفسي للfollowers الجديدة اللي دخلت وأنا ما كنتش active. أنا اسمي مروة يحيى، أنا makeup artist مصرية عايشة في مصر، وقناتي مختصة في المكياج والألوان، بنتعلم tricks جديدة وبنتعلم looks جديدة. أما بقى بالنسبة لحبايبي اللي قاعدين معايا بقالهم فترة وكانوا مستنيني الوقت اللي فات ده، عايزة أقول لكم وحشتوني جدًا، جدًا، جدًا فوق ما أنتم تتخيلوا والله. والفترة اللي فاتت أنا باعتذر لكم جدًا، بس أسباب كتيرة كانت العطلة جاية منها ومصيركم تعرفوها إن شاء الله، يعني كل حاجة في وقتها. المهم إن أنتم وحشتوني جدًا، جدًا، وقررت إن أنا أرجع لكم، وقررت الlook اللي أرجع لكم بيه يكون ألوانه دافية وتكون على الصيف عشان تحسسنا شوية يعني إن إحنا واخدين tan وإن إحنا بنتعرض للشمس وإن إحنا بنسافر وبنروح وبنيجي، وإن في الحقيقة إحنا قاعدين كلنا في بيوتنا والحمد لله، الحمد لله طبعًا في كل الأحوال، بس طبعًا بسبب موضوع كورونا والكلام ده كله. ولو انتوا حبيتوا ما تنسوش تعملوا لايك وتكتبوا لي كومنت إيجابي تحت، ولو انت أول مرة تتفرجي عليا ما تنسيش تشتركي في القناة، تدوسي على الزرار بتاع سبسكرايب أو اشتراك وتفعلي علامة الجرس عشان لما أنزل فيديو يجيلك نوتيفيكيشن بيه. ما تنسيش إن أنا هكتب لك كل المنتجات اللي أنا استخدمتها تحت في صندوق الوصف تحت الفيديو بالظبط بالعربي وبالإنجلش عشان أسهل عليكم الخطوات والمنتجات. بس كده يلا بينا نتنقل على المكياج. خليني برضو اقول لكم ايه اللي انا عاملاه الاول. انا عملت حواجبي كالمعتاد بانستازيا دارك براون، ولو انتي مش عارفه انا ازاي عملت حواجبي هيطلع لك هنا فيديو او توتوريال بيقول لك الخطوات اللي انا عملتها وبيوريكي كل التفاصيل. وحاطه حوالين العين كونسيلر من ميبلين درجه ميديوم كالمعتاد، لاني كنت هبتدي بعيني الاول وبعد كده غيرت رايي وقلت ابتدي بالبيز الاول او بالوجه الاول. وده بنات كتير قوي قالوا لي هو انت عامله تنت في الليب تنت بتاع الشفايف او الليب تاتو او اللي هو الافكت اللي هو اللون اللي بيتحط بيتعمل مده دايمه. لا، ما بعملش الحاجات دي نهائي نهائي. انا كل اللي انا حطاه هو زبده كاكاو، وبعد كده بشيلها فبيفضل الاثر بتاعتها وبيفضل لونها وهي لونها كويس قوي. زبده كاكاو اللي بتديكي الايفكت ده هما الاتنين دول يجننوا، والاتنين دول كانوا من بيلا دونا بيج على الفيسبوك والانستجرام تراستد سيلر. فالاتنين دول بحطهم اوكي وبعد كده بشيله خالص بجففه، يعني ما بيبقاش فيه اي حاجه وما بيطلعش اي لون خالص، بيفضل الايفكت بتاعه او لونه على شفايفك. اوكي طيب اول حاجه هنعملها هو ترطيب البشره. انا رطبت بشرتي بنيتروجينا اهو موجود كويس جدا. هستخدم فاونديشن من بورن ذس واي درجته ورم بيج. حطيت من 5 ل7 نقط من الفاونديشن وبعد كده هستخدم فرشة كابوكي من سيجما وابتدي. شايفين الكفرج؟ شفتوا قبل ما اكفر هنا كان حوالين الفم عندي زي الحته دي كده محمر. انا في الفتره دي فتره تغيير المواسم والجو الجميل اللي احنا مش عارفين نرسى هو صيف ولا شتاء وقلب الشتوي ولا قلب الصيفي، بشرتي بتتغير معايا فبيطلع لي زي حساسيه في مناطق حوالين الفم وحوالين الانف وحوالين الحاجب وبتبقى لونها احمر بس كده. وساعات بقى في التغيير الجوي الاوفر زي الفتره اللي فاتت كانت كمان بتقشر، ففي المرحله دي بسيبها خالص ما بجيش جنبها عشان ده وضع طبيعي جدا في البشره ان هي تتغير وتجدد الخلايا بتاعتها. فبصوا الفاونديشن عمل كفرج كامله ليها. وفي بعض الاماكن في الوجه الضيقه اللي مش بعرف اوصل لها بستخدم الفرشه دي من السيجما اسمها بيك بريسيجن رقمها بي 89 اهي. اوكي بعد كده ارجع بالبيوتي بلندر ااكد على التوزيع عشان ما يبقاش فيه اي خطوط باينه. بعد كده هستخدم كونسيلر من جوفيا's بليس رقم 18 الاغمق شويه. الكونسيلر ده كان واصلني من اوريجينال ميك اب فور يو
بيج على الانستجرام من شيماء، طبعا كلكم عارفينها، بتكلم عليها على طول. هي واحده من الميك اب سيلرز المفضلين مفضلين مفضلين. لا استنى اقفل الكونسيلر وبحكي لكم شويه. مفضلين عندي لانها ذوق جدا، بتهتم قوي بالكلاينت بتاعها، والحاجه بتوصل بسرعه جدا. هي من دمياط، ويا رب اكون قلت المحافظه المره دي صح عشان في فيديو قلت المحافظه غلط. البنات كلهم الحمد لله يعني راحوا المحافظه دي. واسعارها حلوه جدا جدا. هي عندها بيج على الانستجرام وبيج على الفيسبوك، اسمهم الاثنين اوريجينال ميك اب فور يو، والاونر اسمها شيماء لتاني مره. روحوا اتفرجوا على الحاجه اللي عندها تجنن. وكانت بعتالي من 4 شهور جوفيوس بليس الكونسيلر ده والفاونديشن، وساعتها الفاونديشن عملت كده وما بانش اي حاجه. الفاونديشن وساعتها عملت ريفيو، مش ريفيو، عملت فيرست امبريشن على الستوري على الانستجرام، وقلت لكم ان هو بيمحي كل حاجه. الكونسيلر بالذات بيمحي كل حاجه، وبيفكرني بتارت جدا. فهو طبعا في فرق سعر فظيع، هو يعتبر نص الثمن. يعني تارت فرنج 650، ده اي ثينك فرنج 350 او 375. اسالوا شيماء برضو للتاكيد. فيجنن، والكواليتي بتاعته حلوه جدا. الدرجه بتاعته بالنسبه لي تجنن. انتوا عارفين ان انا ما بحبش افتح تحت عيني، فالدرجه دي بالنسبه لي عملت كانسليشن للهالات السوداء، وفي نفس الوقت مش فاتحه قوي، وفي نفس الوقت منوره. فشفتوا الميكس. هنرجع ونقول الدرجه رقم 18. لا الايفكت بتاعه خطير بجد، الايفكت بتاعه حلو قوي قوي قوي. بصوا في تريك عايزه اقولها لكم اكتشفتها مؤخرا. لما بنحط كونسيلر غامق شويه زي اللي انا حطاها كده، هنا كده، اوكي، مش في المنطقه دي زي ما الناس بتحط، يعني زي مثلا اوريكم، هشيله بسرعه. بصوا كده الناس بتحط كده، عشان هنا بيكون في اسمرار فبيحطوا في المنطقه دي كلها. ثانيه واحده بقى اشيله. اوكي، طلع بالفاونديشن مفيش اي مشاكل خالص. نرجع نريبلند. مش بقى ده اللي انا عايزاه، لا انا بحط هنا. بصوا فين، واماونت قليل قوي هنا كده. شفتوا فين؟ وبلند. طيب الحركه دي فادتني في ايه؟ فادتني ان انا عملت هنا كانسليشن لجزء من الشفايف، بمعنى ان انا لغيت ان الشفايف ممتده الجزء ده اللي فوق بس، اللي فوق بس مش اللي تحت. اوكي، فلما الغي الجزء ده وانا برسم هرسم لجوه، فيساعدني في حركه الزم. ايه الزم؟ اللي هي الشفايف تبقى عامله كده من الاخر. اوكي، فبنلغي هنا كده. واكتشفت ان لما بتحطوا الكونسيلر في هنا بتخلي الشفايف اللي فوق اكبر، فبتخلي المنظر مش لطيف قوي. يعني انا بالنسبه لي الشفايف اللي فوق بحبها تكون قد اللي تحت في الرسمه. اوكي، فلما بعمل كانسليشن من هنا وكانسليشن من هنا، يبقى انا عملت ايه غير ان انا صغرت حجمهم هما الاثنين، بس لسه كمقاييس اللي فوق اكبر من اللي تحت، فده ما بينفعش. فانا اللي حسيته افضل اللي انا قلته لكم، ان انا بكنسل من اللي فوق بس، فبتعمل كده من جناب اللي فوق بس، مش من اي حته تانية، من الجناب فقط. اوكي، لان احنا لما بنيجي نكبر الشفايف بنكبرها من النص، ما بنكبرهاش كلها. كلها هتبقي محمد صبحي في المسرحيه اللي هي اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ اللي هي روج دي، اسمها ايه المسرحيه دي؟ مش فاكره، بس انتوا عارفين كان لابس فستان منقط. اوكي، بعد كده هنستخدم هدى بيوتي باودر، بس المره دي انا حابه ان انا احط درجتين مش درجه واحده. الدرجه المعتاده اللي طول عمري بستخدمها هي باوند كيك. اوكي، الدرجه اللي انا حبيتها في الاونه الاخيره وهي بنانا بريد. بنانا بريد اصلا للدرجات السمراء شويه عني، بس انا عشان عندي هالات سودا تحت العين فبحب احطها بتنور معايا سن، وده نفس المبدا بتاع الكونسيلر الغامق، بيكنسل لي الهالات السوداء اكتر برضه.
بصوا هوريكم فرق الدرجات. شايفين فرق الدرجات؟ دي باوند كيك ودي بانانا بريد. هاخدها بالبيوتي بلندر من سيجما، وهاخد الجزء اللي فيه كيرف. ليه فيه كيرف؟ لان الانسان بيبقى تحت عينه فيه تجويف بسيط، ودي تريك للبنات اللي عندها تجويف تحت العين. عندك تجويف تحت العين هيبان معاكي هنا خط، حتى لو عملتي كانسليشن بالهالات السوداء زي كده. انا عندي تجويف بسيط ففي خط انتوا شايفينه هنا. اوكي، الخط ده مش ناتج من الهالات السوداء، الخط ده ناتج من ان في تجويف، يعني المنطقه بتاعت العين داخله جوه شويه من هنا. فانا عايزه حاجه عشان لما اجي اثبت تدخل واتاكد انها ثبتت، فباخد الجزء الكيرفد ده وبعمل بيه. ناخد اماونت كده مثلا من الباودر بانانا بريد وابتدي اثبت. تلاحظوا ان التجويف هنا قل، ما راحش تماما بس قل كتير. وده اهم حاجه ان في الميك اب، انك تقللي الديفو اللي موجود عندك. عمر ما الديفو هيروح، عمر ما واحده عندها خطوط الميك اب هيودي لها الخطوط، عمر واحده عندها تجويف التجويف هيروح خالص بالميك اب. لا، احنا بنقلل بنسبه البشريه، يعني بالنسبه الانسانيه الطبيعيه اللي انا كانسانه اقدر اعملها. اوكي، بعد كده هروح استخدم السبونج العاديه اللي هي بتاعت الباودر. ابتدي اثبت بميكس من باوند كيك وبانانا بريد. طيب احنا دلوقتي هنبتدي في العيون. هستخدم النهارده باليت من نفس 4 شهور وصلاني من نفس البنوته اوريجينال ميك اب فور يو شيماء برضو، وهي باليت عزيزه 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 على قلبي، ويمكن انتوا اكيد عارفين حاجه زي كده. جاكلين هيل فوليوم 2، الباليت الثانيه من جاكلين هيل مع مورفي. اللي متابعني واللي عارفني في التشانل هيكون عارف قد ايه بعشق، استنوا بعشق حاجه اسمها جاكلين هيل فوليوم 1. الباليت دي بحبها وبجد انا اسفه على المنظر بس هي دي حقيقه. اوكي، تجنن، بموت فيها، انتوا عارفين. فانا لما طلع الباليت الثانيه من جاكلين هيل، شيماء على طول بعتتها لي بامانه، ومن ساعتها وهي عندي. واول ما جت عملت بس سواتشز والله العظيم يعني قليله قوي، بس انا كنت عايزه احافظ عليها لحد ما اطلع لكم في فيديو اعمل لكم بيها توتوريال، بس ما كنتش اعرف بصراحه الغيبه هتطول قوي كده. فمستعدين لالوانها. بصوا بصوا بصوا، تجنن، رهيبه رهيبه، الوان صيفيه كل حاجه حلوه قوي الوانها، والبيجمنت بتاعها عالي بافوره، يعني البيجمنت بتاعها اوفر. ولو تفتكروا انا كنت من كام اسبوعين مثلا نزلت لكم صوره لوك كده بيتي، كنت قاعده بجرب الباليت لان زي ما قلت لكم ما كنتش عارفه ان الغيبه هتطول، فقلت اجرب الباليت كده اشوف البيجمنت وبتاع على العيون، وخدت الالوان النباتيات دي في اللوك. هحط لكم الصوره هتطلع اكيد، هي زمانها طلعت دلوقتي. بيجمنت فظيعه بلند رهيب. هوريكم بقى دلوقتي الوان مختلفه خالص غير النباتيات. اوكي، الفرش اللي هنستخدمها النهارده كلها من 2 براندز بس، هما براكتيك وسيجما. وزي ما قلنا في فيديو سيجما ان براكتيك هي براند تحت سيجما او مشتقه من سيجما، نفس مبدا كده احمد حلمي وحسن حسني الله يرحمه، في كل نفسك ما تاكلش غيرك، فهي براكتيك تاكل جزء من سيجما بدل ما اوكي. هناخد اكبر فرشه بلند من سيجما وهي رقمها E40، وهناخد اول لون ترانزيشن معانا النهارده وهو اللون ده، وابتدي احطها في الكريز من فوق كالمعتاد. ثانية واحدة، شايفين نعومة اللون؟ شايفين اللون اتحط بمنتهى النعومة ازاي؟ شايفين مفيش خطوط ازاي؟ مفيش الخطوط اللي بتتعلق. اللون بمنتهى الجمال اتحط بمنتهى السلاسة، بمنتهى الراحة النفسية للإنسانة اللي بتعمل. أحب قوي
الحاجه اللي تقدر ان في انسانه قاعده بتشتغل. يا ريت تريحوني، يعني يا ريت لما اشتري برودكت ابقى مرتاحه عليه. كمل يا عم. ابتدي بعد ما حطينا في الكريس اللون اقفله من تحت هنا كده، وابتدي اسحب على بره. انا طول عمري بحب ان الاي شادو يكون على بره، بره الحواجب، حتى لان انا محجبه فالحجاب بيقفل معايا. اوكي، بتكلم على تكنيك شخصي. فانا طول عمري احب قوي ان انا اخرج الاي شادو من هنا. ده بيديني ايه؟ ان العين بتتشد. بصوا دي مشدوده ازاي لفوق كمان وبره. بصوا دي نازله لتحت هنا. اوكي، فانت على حسب التكنيك اللي انت بتعمليه وجهي ايدك، اتجاه ايدك يكون على حسب اللي انت عايزاه. اوكي، شدينا العين. نبتدي في الخطوه الثانيه، كل ده بلون واحد اللي انا وريته لكم. نروح لسيجما اي 38. ايه الفرق؟ بصوا الفرق في الاحجام. دي 38 ودي 40. اوكي، دي اللي انا كنت شغاله بيها ودي اللي انا هشتغل بيها دلوقتي. كل ما اللون يغمق معاكي كل ما تصغري الفرشه. هناخد اللون ده، متحمسه اشوف درجته. لو هي الدرجه اللي في مخي هتبقى حلوه قوي. ممكن تكون المشكله بتاعت الباليت دي هي بالنسبه لي مش مشكله خالص ولا تفرق معايا، ان الفول اوتس بتاعتها كتير شويه اهو. لو شايفين الفول اوتس، اوكي، انا بالنسبه لي الفول اوتس مش ازمه نهائي، بس في ازمه لبعض الناس. فقلت اقول لكم البنات اللي ما تحبش الفول اوتس ما تقولش ايه، ما تجيبهاش وتتصدم، لا بتطلع فول اوتس. طول ما انت بتاخدي من اللون وبتعبي، شايف سامعين الصوت صحراتي ده؟ هو ده. طول ما انت بتعملي الحركه دي ولا هتاثر عليك. اوكي، بعد ما خلصنا الكريس هناخد لون برضو مدي على اورنج شويه، ولكن عايزينه غامق. اوكي، فهو اغمق لون كاورنجي او في تاتش من الاورنج هو اللون ده. بفرشه من سيجما رقمها اي 32 ونحطه على الايلid. واللون ده اللي انا لسه حاطاه ده هو بالظبط لون بتاع اللي انا لابساه. بعد كده هنقل على باليت هدى بيوتي، هي نود ميديوم. اوكي، ميديوم اهي. هاخد الدرجه دي. عايزه اوريكم بقى الدرجه دي الافكت بتاعها عامل ازاي. بصوا ايه الجمال ده. هنحطها على كامل الجفن برضه بالتابينج موشن. هناخد بنسل برش. شايفين البنسل برش اهي، دي من براكتيك اسمها بنسل. وهبتدي من اخر العين ان انا ادمج الجفنين الاي شادو اللي على الجفنين ببعض. يعني شايفين انا دمجت كده، وابتدي امسك وادخل جوه. شايفين الفرشه البنسل بتسهل لك حياتك ازاي من تحت العين. بس بعد ما خدنا اللون الغامق هاخد اللون الفاتح اللي اشتغلت بيه في اول العين خالص، وهبتدي انزل بيه تحت اللون الغامق عشان ادمج الاي شادو شويه. احنا كده يعتبر خلصنا الاي شادو بشكل مبدئي. هنروح دلوقتي بقى نعمل ايلاينر. الايلاينر اللي احنا هنعمله هو بشكل مميز، مش دارج قوي في مصر، فخلينا نشوف كده هنعمله ازاي وايه هو اصلا الشكل. مقدمه برامج قد الدنيا والله. ففي الطبيعي ان انا كنت هاخد اي جel لاينر عندي اسود ونبتدي نرسم، ولكن انا حابه شويه ان انا استخدم جل الحواجب وهيكون لونه بني غامق شويه. جل الحواجب ده من الايجيرد، درجته وورم براون. اوكي، تعالى نشوف الفرق ما بينه وما بين الاسود، الجل لاينر الاسود. بصوا، وهناخد الجل ونطلع لاين. وهعمل الانر في برضو بنفس الجل اللي هو اللون البني بنفس الفرشه. بعد ما عملنا الانر في همشي بالجل في نص الووتر لاين. ايه هو الووتر لاين؟ اللي هو خط الدموع اللي جوه ده. اوكي، ده انا بقى همشي عليه لحد نصه بس.
هبتدي بقى من نص العين ان انا انزل خط الجل اللي على الرموش، وبعد على الرموش ما اوصل هنا ابتدي انزله تحت خط الرموش عشان انا عايزه اوسع الجزء ده من العين. اوكي، فانت لازم تاخديها بشكل تدريجي. كده انا عملت التلت اللي في النص على الرموش، بعد كده ابتدي انزل هنا بقى تحت الرموش خالص. بعد ما مشينا تحت خط الرموش هبتدي بقى اوصلها بنهايه الايلاينر اللي فوق. هاخد بقى قلم بيج وهنحطه في الجزء اللي احنا عملناه ده، في اول حاجه في الووتر لاين من الاخر بس. اوكي، وهننزل بيه على الرموش عشان تتلغي. وبعد كده هنا بفضل انا كمروه ان انا اخد فرشه واخد من السن وابتدي انا ارسم بالفرشه هنا. ليه؟ عشان بيديني دقه في الرسم. كده نبقى خلصنا شويه رسمه. هروح بس اعمل العين دي نفس الخطوات اللي احنا عملناها هنا وهرجع لكم تاني. وكده خلصنا العين التانيه، عملنا فيها نفس الخطوات بالظبط بتاعه العين دي. ودلوقتي هيكون وقت الرموش معانا. الرموش هتكون من براند اسراء الزناتي. اسراء الزناتي كان بقالي فتره كبيره قوي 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 ما عنديش في الستوك، واول ما الكلام ده برضو من 4 شهور او 5 كمان والله. واول ما لقيت ان هي بعتت ان الحاجه افيلبل تاني في الستوك، على طول رحت عملت اوردر. واتفاجئت كمان ان عملت حاجه جديده. ايه هي الحاجه الجديده؟ عملت باك. الباك بيبقى زي الباليت كده، بتفتحيها بتلاقي نفس الرقم متكرر معاكي 5 مرات. فالشكل الفردي اهو. اوكي، ده اللي موجود كفردي. بتروحي تجيبي رمش واحد، او لو انت شغاله في المجال ميك اب ارتست او انت بتحبي شكل معين قوي وعايزه يكون عندك كتير منه، بتجيبي الباك بيبقى اسهل. وكمان طلعت كذا درجه جداد زي 18 و 19، فانا النهارده هوريكم رقم 18. شايفين هي بتبقى مكتوبه. وكمان طلعت باك اسمه ام يو اي، ده بيكون عباره عن ميكس. اوكي، ام يو اي اهو. ام يو اي على فكره اختصار لميك اب ارتست، عشان انا في الاول يوتيوب كنت عاملاه مروه يحيى ام يو اي، فالناس كانت بتسالني ايه ام يو اي دي. اوكي، ده بيكون عباره عن اشكال مختلفه. اوكي، تقدري برضو ده تجيبيه في الاول عشان تتعرفي اصلا على البراند، ولو عجبك بتبتدي بقى تجيبي الشكل اللي عجبك من الباليت دي. تمام، تعالوا بقى نشوف رقم 18 هيكون شكله عامل ازاي مع اللوك. اوكي، طيب احنا كده ركبنا الرموش من فوق، دي رقم 18 من اسراء. وعملنا الماسكرا من تحت وحطيت رموش من تحت. لو انت حابه تعرفي ازاي انا بحط رموش من تحت، هيطلع لك هنا لينك هتدوسي عليه، هتروحي على فيديو في نهايته بعلمك ازاي تحطي رموش من تحت بالتفصيل. هروح دلوقتي نعمل بقى باقي الوجه. اول حاجه هبتدي بيها هي الكونتور. هاخد الباليت دي شيك ليدرز من بنفيت، وهناخد فرشه الكونتور اف 77 من سيجما، وهاخد هولا برونزر، وهبتدي ان انا انحت شويه الخد في اتجاه الرفع، ان احنا نرفع الوش ونطوله في نفس الوقت. هاخد فرشة سيجما 3D HD Precision اسمها اهو، ده بيبقى شكلها لكونتور الانف. برضو هاخد هولا برونزر وابتدي من الاي شادو. ما تبتديش من الحواجب. فاكرين من ساعة الفامبي لوك لما فيكم تبتدوش من الحواجب؟ ارجوكم ابتدوا من الاي شادو وابني الخط بتاعك. شايفين؟ بعد كده البلاش هاخد نفس الباليت. اوكي، هاخد اللون البيتشي شويه. بعد خلصنا البلاش هناخد باليت الهايلايتر من اوفرا اسمها جلو اب. كانت جايالي من بيج حلا، هحطلكوا برضو اللينك بتاعها تحت. بصوا الجمال بقى.
بتتفتح، تلاقي الباليت جوه اهي. انا من محبي باليتس اوفرا بتاعت الهايلايتر جدا، والباليت دي حبيتها اكتر من الكبيره، لان الكبيره حاطلك فيها واحده بلاش وواحده كونتور وواحده تانية ميكس كونتور مع هايلايتر. انا بالنسبه لي ما كنتش بستخدمهم، كنت بستخدم هايلايتر بس، فدي جمعت لي الهايلايترز بس. فدي بصراحه هاندي قوي، مفيده اكتر من الكبيره بكتير، ولو عايزينها هتلاقوها في بيج حلا، هحط لكم اللينك تحت. وهاخد ميكس كده هنا في الغوامق دول. ودلوقتي وقت الحمرة، عندك كذا اوبشن، ممكن تحطي نود، ممكن تحطي على اورنج. انا بفضل ان انا احط على اورنج. هنحط في درجة كده عجباني، عايزة اجرب الدرجة دي على اورنج شوية. الدرجة ما عجبتنيش، هي طالعة في الحقيقة على بينك شوية، على روز، وانا عايزاها تكون على مور اورنج. مش عارفة طالعة معاكم في الكاميرا ايه. فانا هاخد باليت انستازيا، هاخد منها الدرجة دي اجربها، وبكده نكون خلصنا الروج. اتمنى يا رب ان اللون يكون طالع زي الحقيقة، وعلى الحقيقة اورنج نفس درجة اللبس بالظبط. وانا عملت ميكس كتير قوي بصراحة، فهقول لكم كده على طول. بعد ما عملنا البلاينر استخدمت باليت انستازيا الدرجة الاورنج زي ما قلت لكم. بعد كده حسيت ان هي مش اورنج انف، فحطيت من مايبلين درجة 75 فايتر، هي على اورنج، فادتني الفاينل لوك ده. وكده يكون خلصنا. كده احنا وصلنا الفاينل لوك، يا رب يكون عجبكم، وتكون الالوان كده داخله على الصيف، اتحمسنا شويه للصيف، وتكون رسمه العين الجديده برضو عجبتكم. لو عجبتكم ما تنسوش تكتبوا لي كومنت تحت ايجابي. وحبيت قبل ما امشي بس اوريكم اللوك. لو انت عينك بني غامق زي هيكون ازاي. والموضوع ده بعمله مخصوص عشان البنات اللي بتكتب لي تحت كل الميك اب ارتست بيلبسوا لانسز، احنا بنعتبرها جزء من الميك اب، بس انا برضو بحب ان انا قدر الامكان ارضي جميع الاذواق. فده اللوك بعيني، وده اللوك باللانسز. حبيتوا انهي اكتر؟ برضو اكتبوا لي كومنت تحت، حبيتوا اللي باللانسز اكتر ولا حسيتي ان اللوك بعيني الطبيعيه احلى؟ ايه رايكم؟ اكتبوا لي تحت الكومنت بتاعكم عشان اعرف برضو ذوق متابعيني ايه، ونحاول ان احنا نعمل الفيديوهات الجايه على ذوقكم انتوا. وحشتوني والله جدا، اخر مره هقولها، واشوفكم المره الجايه ان شاء الله على الف خير. وهسيبكم كالعاده مع الفاينل لوك في اخر الفيديو. اشوفكم على خير، باي باي.